السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي لم يزل علما قديرا حيا قيوما سميعا بصيرا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.